وإياكم ما يحبه ويرضاه ظاهر وباطن. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا. مرحبا. حيث كنا يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكلنا أصلح البال. يا ربي يا ربي الأرباب عبدك فقيرك الباب توقد بث الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعدك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال. يا مجيد الخلق طرا موسع الكل برا اسألك عز سترا على القبائح والاخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني. يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي وسوء فعلي وتركي القيل والقال وحب دنيا ذميمة من كل خير عقيمة فيها البلايا مقيمة وحشوها فات واشغال. يا ويح نفس الغوية عن السبيل السوية أضحت تروج عليا وقصدها الجاه والمال. يا ربي قد غلبتني وبالأمان سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالأقبال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدة دربي فانظر إلى يا أنجال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم يا أنجال. قد استعنتك ربي على مداواة وحل عقدة كربي فانظر إلى الغم أنجال. يا ربي يا خير كافي احلل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك تفصيل واجمال. يا ربي عبدك ببابك يخشى لي مع عذابك ويرتجي لثوابك وغيث رحمتك طال وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره فازم بيسرك عسره بمحض جودك والإفضال وابن عليه بتوبة تغسله من كل حوبة واصمه من شر أوبة لكل ما عنه قال حال. فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا
التعالي علوا تعنظر بالأمثال جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال يا ربي أنت نصيري فلقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان لاجل وصلي في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمده سرا وجارا وبالغدا يا الأصال. الفاتحة بالبركة، أن الله ينفعنا وإياكم بهذه المجالس يتقبل هذه الدعوات يعقل لنا ولكم بالإجابات يجعل هذه الساعة إن شاء الله من أبرك الساعات يفض فيها مولانا مع دخول هذا الشهر علينا إن شاء الله بنصيب وافر من الخيرات والبركات يحفظنا من المعاصي والزلات إن شاء الله ومن السيئات يبعد بيننا وبين كل أذى وبين كل بلاء يحفظ الأمة ويحفظ المسلمين أينما كانوا وحيثما كانوا ونسأل الله يرخي لنا ولكم إن شاء الله الأسعار وينزل الأمطار ويجعلها كلها رحمات في رحمات وبركات في بركات بمنه وفضله وكرمه سبحانه وتعالى ويرزقنا الثبات ويجنبنا الآفات أينما كانت وحيثما كانت ويختم بالحسن أعمالنا وأعمارنا أجمعين وهو راضي عنا وعنكم في خير وفي لطف وعافية ظاهرة وباطنة.